أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس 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 لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس
لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس
لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس.